معلومة اليوم أيها الأصدقاء المبرمجين تتحدث عن السطر البرمجي الذي يدخل كمية الكتاب. نحن تعلمنا الكتاب جديد ودخلنا كشف الكتب وعملية التعديل. أما الكمية، احتمال أن المكتبة لديها من الكتاب المعين 3 كتب، كيف يتم إدخال هذه الكمية؟ لنلاحظ الموضوع يبدأ أننا نختار الكتاب، ثم يوجد في كشف الكتاب هنا هذه الخانة تساعدنا على إدخال كمية. إذا تم تسجيل عدد 1، لنفترض أنه لدينا 10 كتب هنا، إذا تم تسجيل عدد 1 وتسجيل ملاحظات معينة أنها في هذا النص تم تسجيل هذا النص افتراضيا، عندما ننقل على زر أوكي نلاحظ أنه تم التسجيل في التاريخ المعين الملاحظات المعينة التي تم إدخالها الكمية 3. لنرى الملف التنفيذي الذي فعل هذا الزر. من كشف الكتاب نذهب إلى 4GMM، ومن 4GMM نختار 22M، ثم نختار هذا الزر. هذا الزر يتخاطب مع 57 ويتخاطب مع 58. نلاحظ البرمجة الموجودة في هذا الزر إنها برمجة سهلة لا تتجاوز الأسطر القليلة، فهي تقوم بعملية أولا الملف الذي نحن نقف عليه، هذا الملف الذي هو رقمه 11083. هذا الملف نختار الES منه ونصعد إلى الأعلى. الES منه من هذا الملف نلاحظ ما هو. الES هو العمود الخاص بالتاريخ، فإذا نحن الآن سوف نختار العمود الخاص بهذا التاريخ وسوف نوزع البيانات على السطر الفارغ. عندما نصعد إلى هذه المنطقة نعطي التاريخ اليوم، ثم نسجل الملاحظات في هذه المنطقة ونسجل كمية الإدخال هنا ونكتفي، لأننا لا نملك أي معلومات أخرى، وبذلك تنتهي البرمجة. نلاحظ أنه هنا يسجل في مكان ما نحن موجودين يسجل now أي تاريخ اليوم، ثم ننتقل خطوة لنسجل 58 وثم نسجل 57 ونعطي بيانات فارغة للأسطر التالية ونحدث الخلايا الموجودة في هذا النموذج. لاحظ هذا النموذج لديه أداة 43 تأخذ عدد الكتب، الإدخال والإخراج، يتم تحديثها ويتم حفظ هذا الملف. لا يغلق هذا الملف، احتمال المستخدم يريد أن يستخدمه في أمور أخرى. نلتقي غدا إن شاء الله في درس مهم أيضا وجديد بأمان الله.